السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم بإذن الله سنتناول موضوع الكحة عند الأطفال، فهي من الأمراض الشائعة في فصل الشتاء وتكون مصاحبة لنزلة البرد أو الإنفلونزا، وكثيرا ما تثير قلق الأمهات. وبإذن الله في هذا الفيديو سنتطرق إلى أسبابها وعلاجها، وعلاج الكحة التي تكون في فترة النوم فقط. تعتبر الكحة وسيلة للتخلص من البلغم والأجسام الغريبة التي توجد في المسالك التنفسية، وقد تكون الكحة بسيطة أو مزمنة إذا زادت مدتها عن 3 أسابيع، والتي تتطلب تدخلا طبيا. وفيما يلي أسباب وعلاج الكحة عند الأطفال. أسباب الكحة عند الأطفال: التعرض للإصابة بنزلة البرد وتتسبب في حدوث الكحة البسيطة والمتوسطة، الإصابة بالإنفلونزا وتتسبب في الإصابة بالكحة الجافة الشديدة، أيضا عند إصابة الأطفال بالحساسية والالتهابات في الجيوب الأنفية يتم إفراز الكثير من المخاط الذي يرتد إلى الحلق مما يتسبب في الكحة. ارتجاع المريء لدى الأطفال يؤدي إلى القيء والتسبب بحرقة في المعدة ينتج عنها الكحة. أيضا الربو من أسباب الإصابة بالكحة المزمنة التي يتعرض لها الأطفال، وتزداد الكحة خلال فترة الليل وفي الصباح الباكر. عند عدم تلقي الأطفال تطعيم السعال الديكي قد يصاب به مما يتسبب في الكحة المزمنة، وقد يتعرض أيضا الطفل للكحة المفاجئة نتيجة التعرض لبعض المهيجات، ومنها استنشاق عوادم السيارات أو الدخان الناتج عن السجائر. علاج الكحة عند الأطفال: في حالة الكحة الناتجة عن الأمراض يجب استشارة الطبيب والعمل على علاج السبب المؤدي إلى الكحة. استخدام المضادات الحيوية تحت إشراف الطبي لعلاج الكحة الناتجة عن نزلات البرد والتعرض إلى البكتيريا والفيروسات. طرق علاج السعال عند الأطفال طبيعيا: أشار أطباء في تقرير بموقع ويب ماد إلى وجود بعض الطرق الطبيعية التي تساعد على التخلص من الكحة لدى الأطفال، ومنها شرب الكثير من الماء والسوائل يساعد في الحفاظ على الجسم رطبا، مما يساعد على ترطيب المجرى التنفسي مما يقلل الكحة. عند النوم يجب الحرص على رفع رأس الطفل قليلا مما يساعده على التنفس بشكل أفضل، وهذا يقلل من الإصابة بالكحة أثناء النوم. للأطفال أكبر من سنة يمكن إعطائهم ملعقة من العسل النحل قبل النوم بنصف ساعة مما يساعده على تهدئته أثناء النوم، لأن العسل يعتبر من الوسائل الجيدة لعلاج الالتهاب الحلق. كما أشارت بعض الأبحاث إلى أن تناول الشوكولا يساعد على علاج الكحة عند الأطفال، لأن الكاكاو يحتوي على عنصر الثيوبرومين، والتي لها دور في التقليل من حدة الكحة. حساء الدجاج من الأشياء الجيدة التي تساعد في التخلص من الكحة، حيث أشارت أبحاث إلى أن عظام الدجاج وحساء الناتج عنه غني بالكولاجين والجيلاتين والكثير من المعادن والفيتامينات التي تساعد على علاج الكحة عند الأطفال. وأيضا استخدام محلول ملحي للأنف يساعد على التخلص من المخاط المسبب للكحة. والآن سنتطرق إلى علاج السعال عند الأطفال وقت النوم. يعاني الكثير من الأطفال من السعال وخاصة في وقت النوم، ويمكن التقليل من حدته من خلال اللجوء إلى بعض الطرق، ومن بينها خلط ملعقة صغيرة من العسل مع نصف ثمرة من الليمون المعصور ويتم تقديمه إلى الطفل قبل اللجوء إلى النوم، أو وضع ملعقة من اليانسون في الماء المغلي وتغطيتها وتركها حتى تبرد، ويتم تصفية المشروب وتحليته بملعقة من العسل ويقدم إلى الطفل وهو دافئ مما يساعد على تهدئة الكحة وقت النوم. وأيضا يمكنكم وضع قطرات من المحلول الملحي في أنف الطفل قبل النوم يساعده على التخفيف